كورس الكات تولز. أولا يجب معرفة معنى كلمة كات تولز، وهي اختصار لمصطلح Computer Assisted Translation Tools، وترجمتها أدوات الترجمة بمساعدة الحاسوب. وثانيا لازم نعرف استخدامها. تستخدم برامج الكات تولز في إنشاء مجموعة من ذواكر الترجمة عن طريق تخزين ترجمتك السابقة في أحد الملفات واستخدامها في ملف آخر. إذا تشابهت المصطلحات والجمل في الملفين، ويتم تنزيلها آليا من ذاكرة الترجمة للملف مباشرة، وهذا يساعدك على توفير الوقت المستهلك في ترجمة الملف. وإذا تشابهت الملفات مع بعضها البعض من حيث المصطلحات والجمل، وبتعرف من خلاله نسبة التشابه الجملة لو الجملة اختلفت في كلمة أو اثنتين عن الموجودة في ذاكرة الترجمة المستخدمة، فيوضح لك نسبة التشابه بينهم، وأيضا يوضح لك هل تريد تنزيل هذه الترجمة من الذاكرة لا، ولا تود التعديل عليها. كما ذكرنا سابقا إن برامج تساعدك على توفير الوقت في الترجمة إذا تشابهت الملفات مع بعضها البعض، وليست برامج تترجم لك بعض الكلمات والمصطلحات الملف مثل القواميس. وأيضا تقوم بنفسك بإنشاء لكل ملف يترجم ذاكرة ترجمة على هذه البرامج، ليكون لديك مخزون كافي أو وفير من ذاكرة الترجمة. بمرور الوقت تستطيع استخدامه في الملفات التي تترجمها. من أشهر البرامج كات تولز هي SDL Trados، Mimikyu، WordFast، Mimisource Editor. وسندرس في هذا الكورس برنامجين من برامج الكات تولز، وهما ترادوس وميميكيو. سنبدأ في المحاضرات القادمة بشرح ترادوس. انتظرونا، ولا تنسى تعمل سبسكرايب أو اشتراك، وكمان تفعل الجرس ليصلك كل جديد من قناة الجوهرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.